احنا تو في الكوجينه باش نطيبوا مقارونه. كهو؟ كهو. مقارونه. في البرك. في البرك، اما المقارونه باش شنو فيها؟ نعرفش. اها، المقرونه اليوم باش نعملوا des tagliatelles بال les boulettes de viande hachée. اول حاجة باش نعملوها حطينا الماء نتاعنا يغلي، OK؟ خلينا خلينا نحطوا les tagliatelles نتاعنا فيه. donc عندنا les tagliatelles نتاع l'Épi d'Or، OK؟ dès que الماء يبدا هكا يبقبق شوية باش نحط فيه مقرونتي، OK؟ donc خلينا نبدا. وإذا فيها عندي احباء مقرونة بحذايا. هيا. مقرونة احسن حاجة عندي في حياتي. بالحق. حتى شنو les plats اللي تحبوهم justement؟ انا نحب انا نحب السوشي. انا السوشي ما عمري ما ذقته. بالحق. حتى انا نحب المقرونه. اصلا انت عمرك ذقتهم؟ ça a l'air bon وتحبهم؟ ظاهرين عزيز نحبهم. انا عندي 4 plats ولا 5 نحبهم. شنو ما؟ عندك البيتزا والمقرونه والشاباتي وال شكون تحكي مع بعضكم؟ تعرف انا نعرفها. تحبوا نفس الحاجات ولا ياسر؟ والبانيني. ولا ياسر تعرفها بالكدا؟ ياسر نعرفوا بعضنا بالكدا. ما حليكم، اما ما تاكلوش نفس الحاجات كيف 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 كيف. لا لا لا. d'accord. قلت لك السوشي وال انا قلت كان باش تحب شعرها. شنو؟ bien sûr نحب شعري، bien sûr نحب شعري. اها هما les tagliatelles l'Épi d'Or نتاعنا. استنى نحط mais vraiment هكا un filet نتاع زيت. normalement نحطوا ملح non؟ exactement، برافو عليكي. تران. parce que ماما ديما كي طيب مقرونة تحط ملح. et bon maman a raison. bah oui. بالبنات نحط قدام الكعبة، انا نقول انتم قولي stop. واحدة. شو مزيانهم؟ اثنتين. وردة boucles d'oreilles هكا toujours bien soirée. deux. نزيد؟ اي زيد. puisqu'on va manger. يزكي كي خاطر باش تطلعوا مع بعضها. اسمع باش نحط خمسة باش هكاك البلاصة هذه ما تقعدش فارغة. voilà. يا نحب بعض على بعض، نحب هكا منظمة. voilà. باهي. هذه المقرونه. تحب تحطها؟ vas-y. voilà. voilà. باهي. توا باش تبدا ال tâche نتاعكم، احنا المقرونه هاي قاعدة باش تغلي. فما قصان؟ ما فماش قصان، اما فما تخليط وفما تكعبير. باش نكعبروا. voilà صحيح. باش ناخذوا شو اسمه؟ اللحم. خاك قلت لي حنة. انا قبيلة اش قلت؟ انا قبيلة قلت الفلفل هكا قتلوا كركم، قتلوا كركم احمر. كركم معروفة، معروفة على الاخر الكركم الاحمر، الاحرم انا. لا كنت نقول شنو على اللحم. نبداو تو بشوية بشوية. خلينا اللحم مفروم نتاعنا. اي ها هو باش نحطوه هكا. نغفص. باهي باش نحطو معاه شوية كركم. الماء نتاعو يظهر لي. شنو نحطو؟ كركم. كركم. باش نحط معاه ريت هذا البصل، البصله donc on l'a hachée هي ومعاها ثوم. ها باش نحطو تاكدت شطر هكاكا خاطر الاخر حاجتنا بيه للصوص. باهي باش نخلطوهم مع بعضهم. استنى بعد شو نبداو نفوحوا بشوية بشوية. باش ناخذوا شوية فلفل اكحل. فلفل اكحل اولا. خلينا نقيس بنفس الحاجة باش نزيد شوية هذا. زيد باش ناخذوا شوية. بسم الله عليك. jus papier. jus papier. بيك عندك مثلك. اكيد لكن على الاخر. كي تبداو حاضرين لانسيو الغنية. حاضرين. واحد اثنين جو. مش هي مش هي. لا خليوهاني خليوهاني. يا غنينا منها شوية. ونعرفيش حتى تبدا. ما نعرفيش. هاي عنا المغنية الأصيلة الفنانة. الفنانة. لا تهوني نفديك بروحي وخاصة ماما عيوني نفديك بروحي. كبرها كبرها كبرها. يا غالية يا أمي للعالي، آه يا غالية. ولينا شطيحه. والله البشرة اسمع، الكوجينه فيها هكا بنتها. الكوجينه كيف؟ J'aime pas vraiment. شو اسمها؟ كيف. محلك الكوجينه كيف، والله برافو عليك. باهي، شنو الاغنية اللي تحبوا تغنيوها مع بعضكم؟ نور يا عينيا. نور عيني. نور عيناي، donc numéro 2. Numéro 2 voilà. ربي حطوا لنا من فضلكم 1 2 3 نور عينيا. وين؟ نور عينيا. نور عينيا. نور عينيا، حاطه تخت نور عينيا نتاع سنفرة. سفرة وحمودة. Sorry, yes. 1 2 نور عينيا مع بعضنا، 1 2. نور عيني ويدي بال ويديا في الزيت. حطينا برشا زيت. مغطي. هاي. اي اللحن تاعها نعرفه خاطر. وكلت ربيحني وكلت ربيحني يغال عليا يا نور عينيا، قلت ربيحني تمنى، قلت ربيحني يا نور عينيا. ماما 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 صرخ زبدة ماما ماما. ان شاء الله كهو قعدت حاجة كبيرة. معناتها تبارك الله تبارك الله كملت. كملنا، نغسلوا يدينا توا خاطر كلهم شخشين هكا بالزيت. في الكوجينة طيبنا اللحم، كعبرناه وحطيناه يطيب، بعديك خلينا الماء يغلي وحطينا فيهم المقرونه. باش نحطوا زيت في المقله نتاعنا. كله صحاين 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 تونسي. صحاين تونسي. اولا انا طلعت bol تاع زيت خاطر ما لازمناش نكثروا surtout خاطر. باهي، حطوا لي donc les boulettes في المقله. On va recommencer, on va refaire, on va resservir. بعدهم على بعضها. Les boulettes تحطوا، خلينا نرجع غرفتي هوني. عندي البصل نتاعي باش نكمل نحطو بصل وثوم هما في ال boulettes. في الزيت bien sûr نجم نحطهم قبل، اما خاطر خفت للمقله تسخن وحبيت البنات هما يحطوا les boulettes. انا حطينا احنا ال boulettes. على ذاك حطيت البصل بعد. باش كي تزيد تتحرحر. تتحرحر. كان نزيدوا شوية زيت البنات، اش قولكم ولا نعملوها genre healthy؟ عبيناها الزيت. يزيم زيت، يزينا من الزيوت. زيوت خرجوا. Elles étaient très à l'aise et c'est le plus important. معناتها تا هما مستانسين يتفرجوا في ال télé في ديارهم، جاو elles étaient chez elles. باش ناخذ توا les tomates pelées concassées اللي هما بالثوم زاده نتاع سيكام، وباش نحطها في ال bol المقله نتاعنا. مقلة ما هي bol. Voilà يا عايشه تنجم تبعي شو حالي. شوفوا حمرا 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 والله اكثر من حمرا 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 زرقاء زرقاء. حتى تاكل؟ اي خلي تبدا باش تولي صوص مشخشخه كيما عملناها صباح. صباح هكا بعد باش تشوفوا les boulettes نتاعكم. اي ما نقروني بالواحد. Alors احنا حطينا الفلفل الاحمر n'est-ce pas؟ خلينا نزيدو توا نكيتا. ريتو les épices اللي عملناهم قبيلة الكل باش نعاودو نحطو منهم. OK معناها حافظين. ذوق الكركم. اي نحب الكركم خاطر. خا تفضل. اكلوا الكل كنت تحب ناي بالحق. ها؟ ناي تاكلوا؟ لا ما نعرفش تحب الكركم انا. ها طلع فما حاجة في بالكش بها. والله. نحبش برشا الكحل. كيف هي تحب ال violet؟ لا نحب ال rose. يا كيما السلحفاة البنفسجية. لا نحب ال rose. شنو يخرج؟ كيفاش قلت لي صباح تحب violet؟ اما شوف الالوان تقول تابلو. باهي وباش نزيدو توا شو هذا ما قلت لكم ما سالتكمش عليه. زعتر. لا مش زعتر، نعناع. نعناع شايح. باش ناخذ نعناع شايح. عرفتو باش نعمل هكا في سقايا. باش نعمل هكا سقايا. باش نكسو المقرونه le temps يحضروا les boulettes، نعملوا الخليط نتاعنا entre-temps le temps les boulettes يحضروا نتعداو لل dessert. اش قولكم؟ اي on sait pas encore le dessert. شنو؟ On sait pas encore le dessert. C'est ça la surprise, تابعونا dessert. Silence! Attention! Voilà، ولذا باش نبداو la recette sucrée نتاعنا. La recette sucrée نتاعنا بنينه، حلوة ومش برشا في، donc اللي يعمل ريجيم ينجم ياكل يشربها. قلت الكلمة السرية اللي هي ماهيش ماكله اما تتشرب. شو باش نطيبوا؟ اسمها سموشي او سموشي. اسمع راهي، اسمع. Smoothie au yaourt et framboise. Voilà، نجموا اللي عنده فرامبواز في الدار ينجم يعملوا الفرامبواز. احنا عندنا banane و fraise، OK؟ كثير برك. باش نعملوا سموذي ولا سموذي، كل واحد كيفاش يعيط له. سموشي. اما انت السوشي لازمك تذوقوا خاطر دار فيك شهيته على الاخر. Le thème تاع حلقة الكوجينه نتاع اليوم هي السوشي. باهي، اول حاجة باش نعملوها اكيد. باش نطلب منكم تنحيوا لنا شويه، تنظفونا شوية les fraises. OK. وتقصوهم مثلا sur deux، OK؟ انا باش ناخذ هذه. Voilà. Voilà، proprement. اسمع، فما حاجات خبيتوهم عليا. شنو ما؟ انت على les activités ما قلتليش اللي انت تعمل مثلا شنو كيف؟ حاجة تعلم فيها تعملها وتوا ياسر tendance d'ailleurs هي. Danse africaine. Oui. OK. كيفاش le regard؟ كيفاش اسمها؟ Danse africaine. هاي باش تعمل تورينا شوية danse ولا؟ Non. Allez. J'ai décidé que j'allais chanter, j'allais chanter. هكا بيكا. هكا وغناء وشطيح. هكا بيكا. وشطيح لا. هكا بيكا. لا لا، ما تقصهمش autant، باش نقصهم على اثنين، مش salade de fruits. Salade. شوف، اجا نقول لكم للعباد، باش ناخذوا une banane وباش ناخذوا تعرفش كيف quelques خليها ال fraise وانا ال banane، نعم. OK، كيما تحب. ينجم تنجموا كل واحد يعمل. انا باش نحط à la base، قلنا باش نحطوا une banane، باش نحطوا 4 5 fraises وباش نحطوا معاهم un ingrédient magique. ما احنا باش نحطهم في المكتب. لا، أنا. مشيت انا خاطر هي مشيت على حاجتنا bien évidemment باش نحطوا، vu que c'est un smoothie، وباش نحطوا فيه حليب، donc هكا. باش نستعملوا حليب ديليس. نحطوا à peu près، قد نحطوا حليب البنات؟ مش برشا، قد genre un grand verre de lait Délice. Non. Un grand verre، نشوفوا de toute manière. كان عندكم petit deux. باش نحطوا، اجا نبداو بشوية بشويه. شو خلينا نحل ال blender. Blender. اه. هو بال anglais اسمه blender. Voilà. Voilà، et on va verser les حط les bananes نتاعك. Voilà، parfait. نحطوا les fraises. Il y en a encore deux que j'ai pas fait. Voilà، donc زيد. زيد انا deux. هذا اه، donc une fraise. زيد انا deux. اه، c'est bon، حطوا هذوما. Ah, c'est bon. Parfait، voilà. شنو خصو ناكلو؟ توا باش نحط، باش ناخذ حليب ديليس نتاعنا، باش ناخذ حليب ديليس نتاعنا، hop، وباش نحطو. Du coup, tu vas avoir le ciseau. Voilà، les ciseaux هذوما، parfait. انا تو نحط الحليب. Donc شوفوا الحليب، باش نحاول نغم شوية les fruits نتاعنا. Bien sûr، plus نحطوا حليب، Plus le smoothie est bon. Plus bien sûr و plus عندنا quantité، معناتها plus نعطيو العباد. برشا. Voilà، اما كي ما نحبش نزيد باش هكاك تقعد، باش تقعد la force نتاع le fruit، فهمت؟ لا، على خاطر باش نزيدوا عليه l'ingrédient magique اللي هو دانينو. Voilà، باش نحطوا 3 petits pots de دانينو باش يعطي السموذي نتاعنا cet effet onctueux، d'accord؟ على خاطر سموذي الفازة نتاعو، à part le lait والدانينو، باش يبدا باش نجم نحطوا فيه زاده des glaçons، donc on aura de l'onctueux et du frais، فما fraîcheur، وذا الكل بلاش برشا سكر. Vraiment y a pratiquement pas de sucre، خاطر هذا مثلا دليله فيه اقل سكر، OK؟ وفيه هكا طبيعي بالسكر. Vraiment c'est du fromage frais هو avec deux fois plus de lait. Je peux mettre un. Bien sûr، باش تحطوهم انتوما. ايه بيكا. باش تحطوهم غاديكا. احنا تو ناقصين برك نحطوا les glaçons في السموذي. خاطر الدنيا برد. اسمع، نقول لكم شنو، ها باش نقربه لكم هكا. Voilà، خاطر C'est plus pratique، n'est-ce pas؟ Oui. Voilà. قصينا البنانه وال ال fraise، ومن بعد كي عطاتنا بيكا ال verre صبينا فيه السموثي. Voilà. صحيتك. 1 2، vas-y. 1, 2. في ال deux. Ghalia, c'est ça. Normalement, on a lu là, non؟ C'est là. Mais attends, mais. Ah! رجعتوا. C'est vraiment. محلى لونه. هذاك l'effet fraise banane ودانينو يعطي l'effet. يعطي l'effet هكا genre pastel. Hop là, نزيدو ذريبه. Oui. Juste un, juste un. نزيدوه ولا يزي؟ لا يزي. Parfait. تعبت. يعطيك تعبك بطريقة باش نحطو. Un verre. اي. Et le deuxième verre. نقص كل. شوفوا l'effet. Vas-y. واو c'est mousseux. اي صب donc. انا تصب نتاعي. كل واحدة تصب نتاعها voilà. محلى لونو. هوني parfait. شو قعد يشهي. هات. قد نزيدو فيه ال glaçons. حتى هو en principe la fraîcheur لازم glaçons، واللي ما يحبش glaçons ينجم ليه. بزعت الدنيا غالية. ما يصيرش اما قاعد يشهي. مدام غالية la catastrophe. Alors بنينه؟ Oui بنينه. باهي نكملوا ننظفوا كيساننا ونعملوا شوية déco شحال نحط voilà. On va décorer ب les fraises نتاعنا ونتعداو tout de suite للصالون باش نذوقوا نعملوا حاجة اخرى. Des glaçons نحطوا. اي كيما تحب، نجم حتى تخلي الوحدة الخضراء زاده فيه. وصلنا لنهاية الحلقة. تحبوا تقولوا حاجة؟ Dommage، بالحق dommage. On a passé quand même un moment ياسر محلاه. أنا ياسر شخت بيكم البنات بالحق. تبارك الله عليكم. Gardez هكا l'énergie نتاعكم هذايا الكل خاطر و les parents نتاعكم نحب نحييهم خاطر عندكم deux perles في بالكم يظهر لي بها. بيكا نحب نقدم dédicace. تفضل تفضل. نحب نقدم تحية لمديرة المدرسة والمعلمية، معلمتي ريم و maîtresse أحلام. ونحب نقدم تحية زادة لعائلتي وخاصة بنت عمي. شو اسمها؟ ياسمين. Bye bye ياسمين، كنت تتفرج فينا. متابعة وفاء الملكيت ياسمين. متابعة وفاء ما تعرفش. ملا ماذا بيك ابتداء من اليوم فيكم عملنا لك dédicace ولا تتبعنا ما obligé. وانتي؟ انا كيفها نحب نقدم dédicace المديرة خاطر c'est grâce à elle اللي عندنا مكتب طيارة على الاخر. محليك. وكيفها maîtresse احلام ومعلمتي ريم. ونحب نقدم لعائلتي وخاصة اختي صغيرة. ربي يفضلها لك، محليكم الزوز، خاطر عجبتني حكاية اللي قل ومامتي. هاي شو اسمها مامتك؟ عندي زوج. اي maternelle و paternelle؟ لا نسلموا عليهم الزوز برشا. نبداو المرحلة الثانية ولا يزيو؟ نبداو. اللي هي شنو؟ Les cadeaux. Les cadeaux، تحبوا les cadeaux؟ اي bien sûr، شكون ما يحبش les cadeaux؟ C'est vrai بالحق من السؤال حتى انا. باهي نبدا بأول cadeau، هاو sac أحمر يشرع من عند كيسوس. جاس كيسوس. كيسوس فرد بنا اما différents styles. عندنا donc جاسما création bijoux بعثت لكم un petit cadeau chacune. Voilà. حلو نشوفوا شنو فيها. Assorti على لبستك ال sac. C'est un cadeau donc sûr باش يعجبك. اها. واو محليها الشركة. هكا حوتة حطوها لبسوها تحوت عليكم. مش حوتة أنا. Si حوتة. اي حوتة. حوتة. Très jolie. صح. La queue d'une sirène. محليها donc عندكم حوتاتكم ال rose والزرقاء. محليهم c'est trop joli. باهي. Du coup نحطها. Cadeau suivant. باش نعطيكم cadeau. بسم الله. من عند مابيت. Je pense c'est une fourniture scolaire. Voilà. مابيت بعث لك هذا مادموزيل عايشة. ميرسي. واو. واو. Des feutres هذوما. وعندي أمبولة. واو محلاها الماس. مازال. Donc bavette هاكا fluo. Bavette fluo. و pharmacie pharmacie من pharmacie معناها هكا فما les gouttes. نعرف هاكا خاطر c'est bavette اللي معناتها aux normes مش OK. وقال لك هاكا il faut respecter la durée وتغسلها كل مرة. اي bien sûr c'est la bracelet fluo محلى الوانهم. نتعدى اللي بعد. لا مازلت انا ما حليتش، استنى. عندي un bol jaune و deux bols. OK اختي وانا خاطر اختي فعلا على الاخر بالامبوله. حتى انا عندي bracelet fluo. نشوفوا تو مع مابيل نعطيك امبوله واحدة اخرى. ميرسي. صحة. مابيل و création bijoux. باش ما تنسى حتى شيء. Ensuite فما عندي Moulin d'Or بعثت لكم. Moulin d'Or OK. Tote bag و un sac isotherme هوا. هذايا طيارة. اي بالحق. انتم جاوكم هذا activité sport. Ah, c'est très belle trousse, je pense que c'est. هذيك c'est un sac isotherme مش نوريك فاستو. OK. بعثنا حاجة اخرى. فهمت شنو هي فاست isotherme؟ تحط فيه ريت الداخل كيفاش لل goûter. هو نفس اللون. لل coloriage voilà تلوين. مع كالو. كي تولي عندك تروح للدار هكا à tête reposée. زيد تقراها بالكدا. كالو c'est un des personnages نتاع ادورو نتاع Moulin d'Or. Voilà exactement. باهي. للاخر. هذا تنجم تحطه في جنبك. ك sac isotherme ما جاش من فراغ، على خاطر Moulin d'Or بعث لكم le goûter qui va avec le sac. Donc c'est trop abusé des cadeaux là. نعطيه شوكولا. انت donc Choco Choc ادورو وانت le classique نتاع ادورو. هاكا انت وخالد. اما انتم اصحاب donc بعد تنجموا تقسموا. نجي نحطها بحذايا ومن بعد نعطيك. Voilà. ما تدخلش غادي. بالحفظ والامان. OK. في فوقها. باهي. Cadeau suivant. Ah, on a toujours des cadeaux. ها إذا ال cadeau بالتسمية، إذا ال cadeau كيف عرفتني هذيك أنت؟ صدفة. خاطر شو قال cadeau offert pour غالية من عند يمامة. يمامة عرفتي شكون؟ احنا جايين معناها. يمامة اللي قرينا القصة وعملنا المسرحية بالقصة. Donc بعثوا لكم les cadeaux زاده. عرفتوا بس. Voilà. عايشة bien sûr. انت عايشة، انت حبيت على l'agenda نتاع يمامة n'est-ce pas؟ Oui. اي هاكا جاك. Donc عندك un puzzle، هاكا j'apprends à écrire à partir de 4 ans، donc انت وقتك زاده تنجموا. Et un agenda scolaire كيما تحب. انت عندك، انت تحب les princesses؟ فما مسطرة. اسمع والله حبت على puzzle princesse. يا اخي tu l'as eu. Ah, je voulais laisser l'agenda mais bon. انت عندك تنجموا bon après تنجموا تقسموا تبدلوا bien sûr cadeau تعمل. بس تاع ميني هو. بس تاع ميكي. Hop. فما مسطرة en carton en fait j'ai ça. هاكا فما le poster نتاع البازل. عندك هذا وش يا جيتها مسطرة شو la Reine des Neiges. عندي منهم هكا mes lunettes والكل. واو شو امال tout ce que tu voulais. ما قلت هكاك انت قبيلة. باش ناخذها stickers عايشه. ولا l'agenda la Reine des Neiges. انت حبيت على la Reine des Neiges؟ لا انا اللي جي اللي طلبتو جاني. Pour faciliter les choses باش نحل بوزل باش نحط فيهم. نجم اسمع هي تو les cadeaux نتاعك تتصرف كيما تحب. Organise-toi comme tu veux. Ah, en plus on allait acheter un puzzle. انا لازمني نبدل بلاصة الكادوات خاطر وليتو تعرفوهم وين كل مرة. وراها. Alors دقيقة بركة. عندنا توا un cadeau لكل واحدة فيكم من عند Tout Petit. اما نشوفوا l'emballage مازينو، شو الالوان تاع l'emballage. واو. تفضلي شو نحلو توا؟ شنو la couleur اللي قلت تحبها؟ Violet. يشبه. اي هاكا. نحلو توا. Donc le cadeau من عند Tout Petit bien sûr، les cadeaux من عند Tout Petit، Tout Petit نذكر تنجموا اما sur leur site Voilà تعملوا la commande نتاعكم comme ça le site en toute sécurité تنجموا vous commander وتنجموا تمشيو sur place في صفاقس عندهم leur boutique وفي سكرة عندهم une boutique زاده ويفرحوا بكم غاديكا خاطر عندهم une équipe en or. وهاو شوفوا الكادوات le style des cadeaux قداش يجوجموا. اما نشوف شنو زاد وباقي فرد جوها. OK. برشا. انا كان جا عندي maquillage genre comme ça باش نعطي لاختي. انت في بالك تو ما حليتش cadeau ك ما وسع بالك. انا راني سيت حل وحليت ال pack وبديت نلعب وكل شيء. Je suis patiente. Bon ما تحبش نجم ناخذ انا راهو. برا ونحط فوق. حطوا هوني. Cadeau. En fait, تعمل شرك et des bracelets, c'est des pendentifs que tu peux créer. وريت تحط فيها هكا لماع وكل. ريت c'est des petites شو اسمهم qu'on appelle ça fioles، تحط فيهم حاجات تولي عندك des pendentifs personnalisés. هاكم الالوان الكل، عندك اربع الوان. ناجي. اسمع، كانت هوني شفت الاخر بالحق ال cadeau تغزل واحد تنسى الاخر. واو. شنو جاها؟ alors هذا قلنا شنو جاك عايشه؟ si c'est ça، si c'est ça، والله si c'est ça نقوم ننقز غادي. باهي ترى ان شاء الله c'est ça، خاطر نحب نشوفك تنقز. ما شطحتليش danse africaine، au moins تعمل لي تنقيز. وربي بعد كل maîtresse non كادوات. بيك نحلو توا نشوف شوي. bien sûr. مخي في ال maîtresse خليك. tout petit جوجمتنا بال c'est pas ça mais c'est cool. mais لا si c'est cool تعمل لي التنقيزه اللي وعدتني بها، خاطر نستنى فيها. انا تبع نعمل لك. 2 go. البنات محليكم ومحلى l'énergie نتاعكم. Merci à tous nos partenaires, merci à Tout Petit, merci à Jasmin Création de Bijoux, à Maped, à Moulin d'Or, à Yemima. Merci à vous tous. خاطر البنات بالحق عملوا. ال cadeau اللي عطيتهولي. تادا. يو. فهمت فازا ريتا، هاكا عندك des pendentifs وعندك هذوما زاده تحطهم في الشركه، هذوما اللي déjà يلمعوا. bon نخلي البنات خايدين في كادواتهم. انا نتمنى لكم ان شاء الله نهار بقية ليلة احد sympathique، وان شاء الله الجمعة باهيه للعباد الكل، الصغارات والكبار الكل. ان شاء الله نتلاقاو كيما العادة نهار الاحد الجاي، فرد قناه، فرد وقت، مع زوج صحاب جدد. نسلموا، bye. اي كمل ال couvre-feu قريب يصير. أنا سامحونا كنا خارجين من الملكيت، الله غالب tournage تعرفوا الحكاية مونت الله غالب. كمل كمل شو عملنا ال bricolage.